رجال الزوان. تحيا الجزائر وحيا ونشكرها وبها نفتخر ونشيد ولادها منه من هيه الجزائر يا بالك ان شاء الله ربي يبارك ربي يبارك. اليوم ابت بلديه بئر الجير الا باش تقوم بهذه الاحتفالية لسهره اليوم. بعد احتفالية اليوم السيد ولي ولاية وهران بالتدشينات اللي قام بهم في ولاية وهران والنقطتين اللي قام بهم في بلديه بئر الجير، ابينا الا نقوم بهذه الاحتفالية تكريما وللرياضيين من نخبة تاع بلديه بئر الجير. احتفال تاع 5 جويلية كان مميز على السنوات اللي مرت، والحمد لله ان شاء الله بربي ينعمنا بهذه نعمه الاستقلال اللي ضحوا عليها الشهداء. حصلت على المرتبة الثانية في البطولة العربية في الأردن، والمرتبة الثالثة في البطولة العالمية بلغاريا، وتحصلت وبطلة الجزائر 2024. الله ميدالية ذهبية في البطولة الإفريقية 2025. هذا ثاني تكريم لي في البلدية على مستوى البلدية وعلى مستوى دائرة بئر الجير. أنا فرحانة اللي ننتمي لهذه العائلة، عائلة بئر الجير، لأني أنا أصلا عاملة في الدائرة. شكرا للجميع، وإن شاء الله يا ربي ديما يكونوا احتفالات كما هكاك. القطني ممارس رياضة النونشاكو القتال الكامل، بطل الجزائر 2024، بطل الجزائر 2019، بطل دولي 2017. كان تكريم رائع، نشكروا دائرة بئر الجير على التكريم هذا، نشكروا كاع اللي ساهموا في هذا الحفل.